أنا مزارع عبد الرؤوف القاضي، شاركت بأول سنة وأخذت الأولى. رماني نوع لفان العال اسمه، نوع أول. ايه والحمد لله رب العالمين. وجيت السنة كمان شارك مع المزارعين اللي عندنا بدركوش، وحبيت شارك كمان السنة والحمد لله رب العالمين وشاركنا. نوع الرمان اللي مشاركين نوع الرمان لفان العال اسمه. نحن زرع ايدنا ونحن مولدينه للرمان. ايش هي انواع الرمان اللي مشاركين فيها المزارعين؟ والله في الفرنسي وفي عصفوري وفي اللبان، ثلاث انواع. نحن انا مشارك بنوع اللبان. قام وساهم في تنظيم هذا المهرجان، سواء من أبناء دركوش أو من محيطها. وهذا المهرجان ما هو إلا رسالة تعبر عن مدى إنسانية.